عمي هو شنو غير الماي ماكو، المن سابحين؟ عمي بس اسبح. عمي يا سبح، ولك هاي كاش حالاتها القعدة بالطين. ولك ذاك اليوم قعدت سبحت بعد صار ببطني الماي كله طبية. ولكم قواويل جلسوا منطقتي، شنو هالوسخه كاتلكم؟ لا تطبون المنطقة بعد. مالك غلط بينا، خوش نسبح ما نسبح، يلا ولي منا. خرب الجول، هاي تموتنا. بعرورة بعرورة. أمرك، شو لك تريد؟ تعال تعال، ما اقدر اقوم، خرب النظاري. قوم قوم، دلك عمك. ولك جمباز، انا ما عاد يقدر. ولك تعال بس تعال، دلك عمك. ولك بعرورة، ولك هاي اسوي شغلات ارقص بس نزلي عليك العباس، والله ما اقدر اعيش بدونه. ايوه اخيرا، هسه يلا كملتها. خالة شكرية، فتحي لي الباب، الباب عصيت. تعال، ها خيرك، ايش عندك؟ اقف اقف، راح اطب. خرب قوشات، وش انت ساحرة؟ عليك الله لا تسبحيني. لا تخاف لا تخاف، ما سبحك، بس قل لي شنو هاي صاير بي؟ مالك غلط، ادري بيش تردين تسبحيني. انت جاي تسوي بروحك، تدمر حياتك انت. خرب الجواز، منين لا هذا؟ تخافين، هذا الحلو مالي. الجواد هو انت وسخ مبين هاي لا سوالف. تخاف، شلون جبت لك دراجة، بس لا تضوجك هاي. اخ بطني، مو راح اموت. وين الحلو مالي؟ عمي عوفه، شو يصير خليه يصير بيه، شو لك بهاي السوالف الوسخ؟ ما عليك بهاي، تريد تفرقني؟ عليك الله لا تفارقني. باوع، اذا موت يعني معناها متت من ريحتك. يلا الله وياك، دور حلو غيري. ابويا مات الحلو مالي، لا ولك لا تموت. شنو وين ما وين، خرب النمات. والله لو تدرين ايش قد احبه واموت عليه. عمي روح اسبح اسبح وتلقى الاحسن منه والله. عمي شو قضية دزونا من ذني وتابعوني على انستا بالبايو.